بسم الله نقول هذه الكلمات وهذا الكلام الموزون على مدينة أركود اللي نتمنى إن شاء الله يعجب الجميع. بسم الله نقول يخلي كلامي مقبول وخيري ديما مقبول ويجعل ذنبي مغفور، ونصلي على الرسول محمد ولد البتول جعل الله كيسيك المسلول على كل ظالم كافر. أرفود ما بحالك في الوجود، نمشي ونجيك نعود، مبروك عليكم سعود، نكتب هاد السطور أرضي وأرض الجدود، نتمنى لك الخلود، ربي والناس شهود، ما بحالك في المعمور. عشي وعشي ولادي ونزيدهم حفادي، والوالدين سيادي يا ربي نكون معاهم برور، باسمك نهتف ونادي ونطلب من الله الهادي، ينجيك من كل عادي وانتي أصل الجذور. يا أرض النية وأرض الكرام بعدها هي، ينجيها من كل بلية ومن كل عدو مسعور، انتي أرض القصور وفيك بصرت النور، اسمك ولا مشهور وانتي أصل التمر. انتي أرض الرخام وعليك نقول كلام، ونسالي جميع الأقلام وفيك بزاف صخور. انتي بلادي واحة وعطورك فواحة، نتمنى لك الراحة وكل شي يبقى مسرور، منك نطلب سماحة ويجعل عيشتك دحداحة، يا بلاد السياحة والناس تجيك تزور. بلادي بلاد النخيل هبة من الله الجليل، نطلب بالنهار وبالليل ينبت فيك قاع البذور. بلاد الصحراء والرمال يحميك لقاع الأجيال، يا بلاد الرجال ويخليكم ديما نسور. عليك نكتب الأشعار ونطلب من مولاي القهار، يحميك من قاع الأشرار ومن عباد القبور. نطلب من الله الجبار ينجينا من سهد النار، ويجعلنا من الأبرار ويجبر قاع الكسور. نطلب من الله المنان يحمي هذا الوطن من شر قاع الفتن في البر والبحور، ونعيش في أمان بكل خير وإحسان حنا ومولاي السلطان، ويجعل سعيه مشكور.